أهل الآبية، سهلة وفية للشهداء والقضية، لسه ما في إلها حراس القوات اللبنانية. يا زحلي يا وفي للشهداء والقضية، لسه ما في إلها حراس هيدي زحلة الآبية. يا زحلي يا وفي للشهداء والقضية، لسه ما في إلها حراس القوات اللبنانية. صرخة أم عم تحكي عن أمجادك يا زحلي، صرخة أم عم تحكي عن أمجادك يا زحلي. وقت الحرب ووقت السلم القوات اللبنانية، القوات اللبنانية. يا زحلي يا وفي للشهداء والقضية، لسه ما في إلها حراس القوات اللبنانية. صمود زحلة رجع غير هالقصة، وبعتقد نقدر نبلش نقول عم يمرق القطوع عن زحلة، وهالوجود هذا يلي تقوى بزحلة هلا بدنا نرجع نعمل كل جهدنا نوسعه. يا خيي راحت من دوني وعالسما انتو سبقتوني، يا خيي راحت من دوني وعالسما انتو سبقتوني. لما تنادينا زحلي منصرخ عذرا الماعوني، نصرخ عذرا الماعوني. يا زحلي يا وفي للشهداء والقضية، لسه ما في إلها حراس القوات اللبنانية. أي واحد قواتي بتعرفوا شو يعني؟ يعني زحلاوي. قواتي يعني زحلاوي، لأنه زحلاوي يعني مقاومة. يا زحلي ليش حزناني خلي عيونك علياني، يا زحلي ليش حزناني خلي عيونك علياني. هودي رفقات البشير على زحلي سهراني، عيونك قائدنا سمير على زحلي سهراني. 1981 خرجت القوات اللبنانية من معاقلها لتواجه جيش الاحتلال السوري في الأطراف المسيحية دفاعا عن عاصمة الكتلكة في الشرق زحلة. الشهيدان جورج نخلي وفؤاد نمور استشهدا متلاصقين مجمدين على قمم صنين، استشهدا مخلفين في ساحة الشرف مع رفاق أبطال دبابات بعث مبعثرة محروقة. يعني لابد ما يكون عندهم حوالي 250 أو 300 عسكري سوري من القوات الخاصة، وفي حوالي 20 أو 22 دبابة بعدهم مبينين بسهل البقاع محروقين. كنا نقول له للسوري نحن بنفهمك تمام وقت اللي عم تضرب الأشرفية وعين الرمانة وزحلة، أنت بربري؟ بتعاملهم بلغة برابرة، أنت قستنا على حالك وعملتها مثل ما بتعامل أهل حمص وحماه. عدو لبنان بعث الأسد أنزل إلى الميدان آلة حقده، طيرانه الحربي والكوموندوس البعثي، ولم يستطع تغيير المعادلة. يمكن شعبك بيركع، نحن لا أنت ولا أكبر منك بركع. القوات اللبنانية تخرج منتصرة بعدما دولت الأزمة اللبنانية، وبدأ العالم يطالب بخروج جيش الاحتلال واسترجاع السيادة. ولبيك يا لبنان يا وطن الأحرار. زحلة كانت عم تنضرب، قنيت كانت عم تنضرب، الأشرفية وعين الرمانة كانت عم تنضرب، والدمور محتلة، وبيروت الغربية بتعرفوا بأي وضع. مع هيدا وكله بقلبنا وبراسنا كان في قناعة، كان في إيمان، كان في تأكيد إنه هالوضع هيدا ما ممكن إنه يستمر طالما في شعب قرر إنه ما رح يعيش راكع، قرر إنه ما رح يأشمل، قرر إنه ما رح يهرب من بلده.